والإمام الخميني رضوان الله تعالى عليه، ونسأل الله أن يحشرنا معه. الإمام الخميني قاتل صدام كرجل كافر، والعراقيين الذين سقطوا بسبب الحرب، وذول الأيتام الموجودين، وذول الأرامل، من يتحمل مسؤوليتهم؟ شنو يتحمل مسؤوليته؟ حرب باكر انا اقتل الوهابي هم اتحمل مسؤولية ايتامه؟ ماكو هيك. حرب نظامية هاي، حرب نظامية واجهونا. يعني هل من العدالة الان انه هؤلاء اللي سقطوا ابائهم بالحرب ما لهم اي حقوق؟ ما لهم اي حقوق، والله ما يستحقون الحقوق. هاي الجيوش ما يستحقون. ما يستحقون؟ ما يستحقون. طيب انا شفت تنزلا، انت خلقت عدو جديد. اذا انت خلقت هذا اليتيم اللي ابوه سقط في حرب العراق الايرانية، انت خلقت عدو، هذا من يجي قاتلك لا تقول لي ليش قاتلتني؟ اي انت هامله. اي خلي قاتلني، اهلا وسهلا به. يجوز شيعي هذا. على شنو يقاتلني؟ شيعي هذا. قاتلني لان هو وقف صدام حسين؟ هو شعلي، ابوه قاتل، هذا حرب بين بلدين. الان اذا هو شعلي فهو شعلي. طيب اذا تسمح لي، الان وصارت حرب بين العراق وايران، لا سامح الله، ان شاء الله ما تصير. اي انت ويا من توقف؟ ويا ايران. هم المالكي صدام؟ لا. لا شلون؟ اذا هاي ماكو ولاية، انت ما عندك عقائديا ويا الوطن، عندك حب للوطن؟ شنو؟ هذا حديث الوطن. لا بس خليني اوضح لك. شنو ولائيا انت تحكي على ايام موضوع؟ انا ما اعرف، انت الان عراقي لو احنا نعرف انه الجمهورية الاسلامية في ايران جمهورية يحكمها امام عادل. حضرتك عراقي مرتبط بالامام المعصوم، اسمح لي خلنا اخدمك، خلنا اكمل لك. تفضل. العراق تحكمه حكومة تكنوقراط، حكومة ديمقراطية، ما مرتبطة لا بالولي الفقيه ولا بمرجعية. إذا الحكومة مالتنا قررت أنه تقاتل، أنا جاي أجاوبك جواب صريح وواضح. إذا قررت تقاتل الإمام المعصوم، أنا مع الإمام المعصوم ضدها. مع الإمام المعصوم ضدها. إذا الإمام المعصوم هسه بالهند وراد يقاتل العراق، فأنا أصير ويا الهند. إذا الإمام المعصوم صار ويا أمريكا وراد يقاتل العراق، أنا أصير ويا أمريكا. إذا الإمام المعصوم صار ويا إسرائيل وقاتل العراق، أنا قانوني أنه مع المعصوم. زين؟ لأن أنا أعرف أن المعصوم مع الحق. طيب. والحق مع المعصوم يدور معه حيث دار.